أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نحن الآن في هذا المكان الجميل الرائع في سامسون، في منطقة وزير كوبري، في إحدى الجبال، جبل الطبيعة الساحرة. كما تشاهدون هنا جبال يكسوها الأشجار، ما شاء الله، يعني بالفعل طبيعة خلابة. أنصحكم بزيارة هذه الأماكن الجميلة. منطقة رائعة جدا حيث الطبيعة والجمال. هنا طبعا الغابات المطيرة التي ممكن تشاهد بها 4 فصول: صيف، شتاء، ربيع، خريف. سبحان الله، تجولنا وما زلنا في رحلتنا الاستكشافية في هذا المكان. مع تحيات عماد أبو صقر، وزير كوبري. دمتم في رعاية الله.